سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير. توحشتكم البنات. اليوم راني جبت لكم كيما قلتوا لي ديروا لنا هادو des mini pièces. راني لبيت لكم الطلب تاعكم، هام ليك des mini pièces مع ال patron تاعهم bien sûr باش تقدروا تخدموا. وهادوما les pièces يتحطوا في drap تاع عروسه ولا drap normal هكذايا، تديروه دائما les pièces فيه غير les pièces بلا trop. ايضا تاني تقدروا ديروه حتى في les couvre-lits هادوما اللي تشوفوا فيهم، وتقدروا ديروهم حتى في couverta تاع دراري صغار وتخدموهم برك ماشي بال coton perlé، تخدموهم بالصوف كيما راكم تشوفوا. اني حطيت كل وحده بال patron تاعها. ان شاء الله يكونوا عجبوكم البنات، ونلتقي ان شاء الله في فيديوهات اخرى. الى اللقاء.